الله يرضي لكم على الوالدين، تهلونا في الفريق تاعنا اللي عزيز علينا، وان شاء الله رانا معاكم، غير تهلوا فينا وصاي. الشركة اللي ما عاونتناش تروح، علاش ما عاونتنا كما معاونين سوناطراك في Alger. ما نسمعوا حتى بواحد. فريق القلب. حنا مولوديه وهران. oui خوتنا، السلام عليكم. هذه مده يا عندي شحال ما بارطاجيش معكم des vidéos. اليوم partie غير derby l'Espérance مولديه. صاي اي بصح حاجة vraiment زعما عجبتني بزاف. قشا من واحد ولا يسقسي عليا، علي وراك، علي كيصرالك، علي les vidéos تاعك توحشناهم. والله لا ça fait plaisir قسما بالله، عباكم بيكم نتوما راني مكمل فيها وكاع. شغل موتيفوني بزاف les vidéos les commentaires تاعكم. اليوم غادي تشوفوا vlog كيما تاع العادة، غادي نبارطاجي معاكم كاع l'ambiance l'atmosphère وكاع داخل في stade. L'essentiel قعدوا حتى la fin تاع la vidéo تشوفوا vlog في عالم عالمي. ايا السلام عليكم. انا مدرب ورئيس تاع شباب قناصل، مباشرة رانا عند الملعب مولود هدفي. عندنا les points في ستادنا اللي خلينا ما نضيعوش، déjà ضيعنا نقطة في اقبو، هما هادو les matchs كاع ما نضيعوهمش. المهم نقولوا للشريف اللي خلينا avancer. L'effectif كي راه يبان لك تاع السنة؟ Effectif كاين انتدابات. ناقص شوية effectif هذا العام، ما جابوش كيما كنا متمنيين. انتدابات شوية كي par rapport les équipes الاخرين. رانا معاهم في السراء والضراء. كاينه من على بالك خاصنا avant-centre، خاصنا avant-centre، وجيل joueur مليح بصح صغير ما عندناش expérience. ان شاء الله احنا هي عاد العام l'expérience معليش. وهذه مولوديه يقلع اسماوات. الشركة اللي ما عاونتناش تروح، ماش تعاوننا، ماهيش معاونتنا كيما معاونين سوناطراك في Alger. هذه بروك مع سوناطراك ما تعاوننا، عندهم دراهم. وحنا نبغوا المولوديه، حنا مولوديه مع منا لا منا لا منا، حنا مولوديه وهران، ما نسمعوا حتى بواحد. السلام عليكم صاحبي، كيفك ça va؟ Partie شابه حمري حمري ان شاء الله مع جوارينا مستغالين، مرحبا بهم كاع. شنو تقول لنا على ال partie تاع اليوم مع مولديه، على l'effectif، الادارة؟ لقاء اليوم، نبدو باللقاء اليوم. لقاء اليوم صعب شوية parce que مستغالين تاع عندها grande équipe، فاهم. وحنا ان شاء الله انا كيما انا مناصر مولوديه نتمنى فريق مولوديه يفوز 1-0 ولا 2-0 معليش. عندك message باغي توصلها؟ Message شوف ال message اللي غادي نوصله الانصار. نعرف باللي انصار مولوديه وهران كاع خوت وكاع يد وحده وكاع يبغوا الفريق، ما راهم باغيين والو، باغيين غير الفريق يولي مليح وصاي، هذا ما كان فاهم. Message الادارة، الله يرضي لكم على الوالدين، تهلونا في الفريق تاعنا اللي عزيز علينا، وان شاء الله رانا معاكم، غير تهلوا فينا وصاي. وثالثه message ماشي للانصار، message les anciens joueurs. شيف الوساني راه في اطار في مولوديه وهران. راني متمني ان شاء الله تلم كاع الشمل les anciens تاع مولوديه وهران، الجواره les anciens كاع يتلموا، نكونوا يد واحدة ونسلكوا الفريق ونوقفوا مع الفريق. هذا ما انا باغيين غير حاجة مليحة، وكونت ما خصناش العداوة وهاد الصوالح. الموت عليكم من عند كادر صاحبي. لكل مدينة c'est toujours à la mort، à la mort، لا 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 لا. وعلى جالك يا الحمراء. السلام عليكم. ال partie راهي مليحة، راهي مزيره، راهي 0-0، جاو les occasions mais ما كتبتش. ان شاء الله deuxième mi-temps فيها خير وتحية الحمراء بالتالي. partie راهي شابه، la pression في الماتش كاينه، les occasions جاو ولا غير دروك deuxième mi-temps obligé نحطوا حنا ثاني اللي عندنا وال but يجي وحمراوي رابحه رابحه هذه هي. حمري. تحية الحمراء bien sûr هذه. هي كاع للممات. à la mort. المغرب. دي غايبة يا توحشنا les déplacements كاع. والله ان شاء الله ان شاء الله. كي راهي بالك première mi-temps؟ première mi-temps ça va. كاين les occasions. داروا des occasions. راه رافد والله راه كاين بلاصة تاع l'équipe nationale. يستاهل. كندوز خويا. يستاهل. راه غير الغرب راه معمر les joueurs. بصح partie مليحة ولا كاين. خاصنا غير but. خاصنا هذاك ال but. واش ولا l'équipe ثاني خاصها تدعيمات. خاصنا جوبي باللي يتحرك غاية وكاع بصح ولاو يعطوا les occasions يا جاي ما على باليش شغل. ما عندهاش placement تاعها ماشي مليح. placement تاعها ماشي. صافي سقسيك استغليت هذه التالة اللي منعوا علينا كاع les déplacements غير يشكلوها علينا غاية بزاف دروك ما ندولوش déplacement. هذا بروحها هذه بروحها هذا القانون اللي داروه تاع منع ال déplacement في ال aller. هذا بروحها راه داير شي. هذا déjà اصلا غادي ملي تقلع déplacement انت déjà تحوس على les supporters ما يديروش العنف. هذه حاجة واحدة هذه تحرضهم على العنف. début championnat ما كاش déplacement تنجم تشوف équipe ك هذا بروحها يحرض على العنف راك فاهم. قوانين تاعهم عيانين. تحية. ونبغوا المولديه. اسمعني صاحبي وين معاها خاصي ولا رابحين هنا ولا برا صاحبي رانا معاهم. تحية الحمري ونموتوا على الحمري ونعشقوا في الحمري. صاي صاحبي. كل عام كيما عام، عام ورا عام كاع يتشافوا كاع كيف كيف ما فهمناش. بدلنا كلش، بدلنا ادارة جواره شيف وزاني شوالا هذا ها ولد عمي ها خاصنا avant-centre كاين les occasions بصح ال but ما كاش. فهمناش خوتي. يا خوتي وصلنا la fin تاع la vidéo. لا عجبتكم ماذا بك خلي j'aime partage ارسلها كاع لصحابك. شوف الا باغي تعاوني عاوني غير abonner، هذا ما كان حاجة ساهله و j'aime هذا ما كان خويا ماشي صعيبة عليك. نتلاقوا ان شاء الله vlog الجاي. والله لا عندك صورها كرهوا كاع الشعب كره صاي بزاف خويا والله لا بزاف. هيا السلام عليكم.